خوتي خواتاتي السلام عليكم، كنتمنى تكونوا مزيان ان شاء الله. دونك في الفيديو رقم 1 خليناها هنايا، وصلنا لفي اكس في ايكغيك، بغينا نعرفوا شحال كتساوي. دونك كيف ما درنا، كيف ما جبدنا في 0 دو اكس وجبدنا في 0 دو ايكغيك، نكملوا في ورقه اخرى باش تبان لكم مزيان. دونك لقينا في اكس كتساوي، لقينا في اكس كتساوي لينا في اكس كتساوي في 0 دو اكس، ولقينا في ايكغيك كتساوي ناقص جي تي زائد في 0 دو إيكغيك، وكذلك في زد كتساوي 0 لحيتاش ما عندناش داك لاكس زد. دونك الاخوان لقينا في 0 اكس، لقينا في 0 ايكغيك، ها هما اللي جبدناهم من قبل. كيف ما كتلاحظوا معايا في 0 اكس كتساوي في 0 اكس كتساوي في 0 كوس الفا، ها هي غادي نعوضوا بها دابا هنايا. دونك في اكس تساوي ليا في 0 كوس الفا، كوس الفا. دونك وفي إيكغيك كتساوي ليا هي ناقص جي تي. دونك في 0 إيكغيك لقيناها هي في 0 سينيس دو ألفا. دونك هنا في زد إيكال 0. دونك دابا الإخوان غادي نجبدو معادلة المسار. معادلة المسار هي اللي غادي نخدمو عليها دابا. دونك ليكواسيون دابا غادي نجبدو معادلة المسار. إيكواسيون horaire des mouvements. معادلة المسار، لا سمحوا لي، معادلة الزمنية للحركة. قلت لكم انا معادلة المسار، كنعتذر. المعادلة الزمنية للحركة ايكواسيون horaire دي طون. دونك شوفوا معايا العلاقة ما بين في اكس و اكس. دونك كيف ما كنعرفوا ان السرعة كتساوي ليا مثلا في اكس، عندي في اكس كتساوي ليا دي اكس على دي دو تي. السرعه كتساوي الشقاق، السرعه كتساوي الشقاق ديال متجهات الموضع، و في ايكغيك كتساوي ليا دي ايكغيك على دي تي، و في زد كتساوي 0. دونك غادي نجيو نعوضو هنايا في اكس كتساوي دي اكس سيغ دي دو تي. دونك كيف ما كنعرفوا ان في اكس هي صناها هنايا كتساوي في 0 كوس الفا، و في ايكغيك كتساوي ليا ناقص جي تي زائد في 0 سينيس دو الفا. دونك غادي نجيو نكملوا الخدمه ديالنا هنايا. كتساوي ليا كتساوي، دونك هنايا الاخوان الا بغينا نجبدوا اكس شنو غتولي ليا؟ غنديروا دي اكس كتساوي ليا هي في 0 كوس الفا، وهاد دي تي تضرب هنايا تولي دي دو تي، و دي ايكغيك ها هي اللي بغينا نجبدوا دي ايكغيك كتساوي ليا هي ناقص جي تي مضروبه في دي تي زائد في 0 سينيس الفا مضروبه في دي دو تي، وهنا 0 لحيتاش الاكس اللي خدامين فيه كيساوي ليا 0. دونك غادي نكملوا في ورقه اخرى. كيف ما كتلاحظوا معايا ان ها نتوما دابا الا بغينا نجبدوا اكس الاخوان، الا بغينا نجبدوا اكس من هنا غادي ندخلوا البريميتيف. البريميتيف هنا وهنا غتولي ليا اكس كتساوي البريميتيف ديال في 0 كوس الفا دي دو تي و إيكغيك غتساوي ليا البريميتيف ديال، ولا نخرجوا هادو لي كونستانت، موان جي تي بريميتيف ديال دي تي زائد في 0 سينيس دو الفا البريميتيف ديال دي دو تي، وهنا 0. دونك كيف ما كتلاحظوا معايا البريميتيف هنايا ما تدخلش على في 0 كوس الفا لحيتاش هادو كونستانت غتعلق ليا بالدي تي. دونك البريميتيف ديال دي تي هي تي زائد كونستانت، غتولي ليا اكس كتساوي هي في 0 كوس الفا تي زائد اكس 0. هنا ايكغيك شنو غتساوي ليا؟ ايكغيك غتساوي ناقص جي تي. سمحوا لي هنا هاد تي خصها تدخل هنا، تدخل هنا جي تي غتولي البريميتيف على تي دي دو تي. دونك كيف ما كنعرفوا مثلا في المات كانت عندك اكس دي اكس هي 1 على 2 اكس كاري، دونك هنا تكون 1 على 2 تي كاري، تولي ناقص جي على 2 تي او كاري زائد في 0 سينيس دو الفا. البريميتيف ديال دي تي هي تي زائد ايكغيك 0. دونك هنا 0 عاوتاني. كيف ما كتلاحظوا معايا ان اكس 0 نطبقوا الشروط البدئيه هنا في اكس 0 ايكغيك 0 نلقاوهم كيساويو 0 صافي. دونك بلا ما نديروهم راه ببساطه هذوك باش نطبقوا الشروط البدئيه. دونك اكس غتولي ليا كتساوي هي في 0 كوس الفا تي، و ايكغيك كتساوي ناقص جي على 2 تي او كاري زائد في 0 سينيس دو الفا تي. دونك هادو هما المعادلات الزمنيه للحركه. صافي الاخوان،
هادو هما معادلات الزمنيه للحركه. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا مزيان هذا الفيديو هذا، المعادله الزمنيه للحركه كيفاش جبناهم. دونك طريقه بسيطه الاخوان، ماشي شي طريقه اللي صعيبه. دونك دابا غادي نجبدوا معادله المسار ايكواسيون دو تراجيكتوار. معادله المسار ايكواسيون دو تراجيكتوار. معادله المسار الاخوان خاصك تلقى فيها اكس وتلقى فيها ايغريك. لا خاصك تجبد ايغريك اون فونكسيون دو اكس. شوفوا معايا الاخوان مزيان. دابا هنا معادله المسار غادي نجبد تي من هنايا في المعادله الاولى، تولي تي شنو كتساوي ليا؟ غتولي كتساوي ليا هي اكس على في 0 كوس الفا. وغادي نجيو لايغريك وغادي نعوضوا هاد تي اللي جبدت من هنايا من المعادله الاولى نعوضها في ايغريك. فين ما ستي نعوضها في ايغريك. دونك ايغريك كتساوي ناقص جي على جوج. ها هي. دونك هنا لقيت تي او كاري نعوضها باكس على في 0 كوس الفا او كاري زائد في 0 سينيس دو الفا فاش مضروبه في تي هي اكس على في 0 كوس الفا في اكس على في 0 كوس الفا. دونك غتمشي ليا هاد في 0 مع في 0. دونك غتولي ليا ايغريك كتساوي ليا هي ناقص جي على جوج في 0 كاري كوس او كاري دو الفا اكس كاري زائد السينيس على الكوسينيس شحال هي؟ طونجونت دو الفا اكس. السينيس على الكوسينيس هو طونجونت دو الفا اكس. دونك هذه هي معادله المسار. كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا معادله المسار كيفاش كتجبدتها، وتكونوا فهمتوا معايا معادله الزمنيه الحركه كيفاش درت ليها. دونك الاخوان كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا هادشي مزيان. نتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله. الله يعاونكم.